لماذا سمي بنهر السوم أو لاسيتيه باللاتيني؟ يعني النهر الهادئ أو النهر الكلم أو الكامل الهدوء. بس لما تعرف القصة دي قبل ما يكون هادئ هتقول النهر ده ما كانش هادئ، النهر ده كان كله دم. قبل ما نخش على المدينة ونحكي على الحضارة ونحكي على التراث، حابب أحكي حاجة عن نهر السوم. أنا ما رضيتش أحكيها في الفيديو اللي فات لأنه كان ترفيهي وكان مناظر طبيعية حلوة، فما ينفعش أحكي حاجة يعني أقول الحاجة الوحشة. النهر ده شهد أشرس حرب في التاريخ. اتفقت الحلفاء بريطانيا وفرنسا والروس وإيطاليا في سنة 1915 في الحرب العالمية الأولى إنهم يهجموا على الألمان، لأنه الألمان كانوا محتلين شمال باريس وشمال فرنسا، ودي من شمال فرنسا كانوا محتلينها الألمان وكانوا متمركزين على نهر السوم. فاتفقوا إنهم يهجموا عليهم، بس الروس وإيطاليا ما دخلوش في الحرب، دول كانوا مراقبين مواقع تانية يعني يحموها. فدخلت فرنسا وإنجلترا، هي كانت بريطانيا العظمى، وكانت فرنسا عاملة دبابات جديدة لسه فحبت تجربها في الألمان. لكن مع سوء الحظ الدبابات غرقت كلها في المستنقعات، كان في مستنقعات كثيرة عاملة زي جزر غرقت فيها الدبابات وراحت. الإنجليز كانوا مجندين أو متطوعين منهم في هذه السنة، ما عندهمش خبرة، جنود جديدة ما تعرفش أي حاجة عن الحرب وما عندهاش أي خبرة في الحرب. طبعا الألمان اصطادوهم. الحرب دي ابتدت سنة 1916 في شهر يوليو وانتهت 1916 في نفس السنة في يوليو. الألمان اصطادوهم، طبعا عندهم خبرة وبيحاربوا من زمان، فاصطادوهم. في اليوم الأول بس مات 48 ألف جندي بريطاني. أنت متخيل؟ في أول يوم ده مسمينه اليوم الكارثي لغاية دلوقتي، بريطانيا ما تنساهوش. 48 ألف جندي في يوم واحد ماتوا على هذا النهر. كام واحد ماتوا لغاية ما خلصت الحرب؟ 1,000,000 جندي مات على هذا الحرب. انت متخيل الرقم؟ 1,000,000. يعني المية دي كانت دم، لو حطوا الجثث في النهر كانت سدته. انت متخيل 1,000,000 1,000,000 في 4 شهور؟ 1,000,000 واحد ماتوا او اتقتلوا في 4 شهور. انت متخيل الشعوب دي كانت ازاي؟ غير الهجوم والقتل طبعا ملناش، غير الحرب العالمية الأولى والثانية واللي راح فيها كم مليون. بس في حرب واحدة في موقع واحد على نهر صغير زي كده ما يجيش 70 كيلومتر مات 1,000,000. اللي دخلوا في الحرب كانوا 5 مليون جندي، مات منهم 1,450,000 من الألمان و420,000 من الطرف الثاني اللي هم بريطانيا. دي الحرب دي مسمينها الحرب الكارثية اللي اتعلمت منها الدروس بريطانيا وفرنسا، اتعلموا منها لأنه يعني خسروا خسائر فادحة. ما اعرفش الناس دي كانت عايشة ازاي غير تعيش وتدرب وتحارب وتحتل، بس كده حياتهم دموية. يعني بصراحة لما بقرأ في تاريخهم والله العظيم يعني احنا ما نطلعش فيهم ولا حاجة خالص، ان احنا نطلعش 1% من اللي عملوه انا مش عاوز اتكلم كتير عشان الفيديو ما يتحذفش. اخواتي الاعزاء، كده وصلنا لنهاية الفيديو. لو انت متابعني لهذه اللحظة فشكرا على طيب المشاهدة، واتمنى من حضراتكم فضلا وليس امرا تدعموا القناة بالاشتراك وتفعلوا زر الجرس وتخبطوا علامة اللايك، علشان ده بيشجعنا انه نعمل فيديوهات تاني كتير. في الفيديو اللي فات اللي ما شافوهوش يشوفوا، كانت الإيجابيات والجمال بتاع النهر والهدوء بتاع النهر، وفعلا هو من أجمل أنهار فرنسا في الهدوء وفي الجمال، وكأنك يعني فعلا كأنك على جزيرة وسط المية. لكن احنا قلنا في الفيديو ده السلبيات واللي شاهدوا النهر في التاريخ. شاهد النهر في التاريخ أشرس معركة حصلت على مستوى البشرية، شاهد إنه اتقتل عليه
حوالي 1,000,000 جندي من كل الأطراف. فقلنا السلبيات والإيجابيات، قلنا إزاي الدول دي كانت وإزاي بقيت بعد 60-70 سنة. فأتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وألقاكم في فيديو آخر جديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم أخوكم محمود المصري من فرنسا. يلا سلام.